اللوف أكلي، مثل ما ملاحظين كيف شروشة. هي اللوف أكلي أعشاب من المناطق الوسطى، بتعيش بالفي. فوائدها فيها حديد، كالسيوم، لمرض السرطان، كتير إلها فوائد. ولكن في المادة السامة اللي فيها بخليني ألبس كفوف مشان ما تقلقز إيدي أو تنمنم. بفرمها بهالطريقة، بحطلها الملح، بدها كمية ملح كبيرة. بفركها ليطلع منها السائل مثل ما ملاحظين. بكبلها مي وبغسلها وبعصرها، بتصير مثل بهالطريقة. بحمسها مع بصلة وثوم، وبدها زيت، كمية زيت منيح. وأكلي بيناسبها السماق كتير